الحبايب ديالي ها هما من بعد ما حركت مزيان مزيان هذا القوام ديالي ديال العطريه والقزبر ومعدنوس والثومه، ولات ليا شرموله هكا، ها هي معلكه وزوينه بالطريقة هذه، راه كتجي بنينه ولذيذه. دابا اش غنديرو؟ نضيفو هنا واحد شوية ديال الشرموله في هذا الطاجين ديالنا هكا باش كلشي يجينا بنين ولذيذ. نحاولوا نوزعوها هكا صافي. نديرو مطيشه نستفوها هكا، تبعوها الطاجين بالطريقة راه كيجي رائع، ما تشبعوش منه، كيحمق. تعرف الحوت لا يعلى عليه في الطواجن، راه كيجي خطير وزوين صراحة. انا درت مطيشه بقشورها، نتوما بغيتو تحيدوها حيدوا لها القشور، انا كتعجبني هكا صراحة، كتجي زوينة ولذيذه بقشورها. صافي اللي بقى غنخليه باش نزين به. غندير دابا خيزو حتى هو، نحاولوا نستفو شوية هكا. صافي دابا ضفنا خيزو ديالنا بالكامل. دابا غنديرو البطاطا، وقبل من البطاطا غنديرو واحد الرشيشه ديال العطريه باش الخضرة تجينا ملبسه بالقوام، ما تجيش باسله. ها هي دابا غنديرو بطاطا حتى هي غنستفوها. انا قويت الخضرة لان الوليدات باش ياكلوا ليا الخضرة، عارفينهم كيبغيو بطاطا وكيحماقوا على بطاطا، ياكلوا بطاطا ولكن مع الخضرة، ماشي غير بطاطا بوحديتها عاوتاني. صافي نديرها هكا نقادها. صافي هادشي كامل غينزل، غتبان لكم نتوما الخضرة بزاف، ما هي هذيك، غير هو غير مع الطياب الخضرة كتنزل، ما كتبقاش بحال هكا، كتهبط كتصهد وكتبدا تهبط. صافي كل واحد يدير القياس اللي بغا. انا هذا هو القياس اللي غيكفي ليا العائلة ديالي، حيت هاد الاكلة كيحماقوا عليها كيتسطاو عليها. صافي ندير واحد الرشيشه عاوتاني ديال العطريه ديالي باش حتى البطاطا تنسم بالعطر ديالي هكا. صافي.